عرفتي شنو قلتي لي ملي كنا كنهضروا على الجلسة؟ قلت لك ملي كنت تفكرت نهار اللي مشينا للجلسه وهضرنا على كفن الميت ودفنه والتغسيل ديالو، تفكرت باش كانوا داروا la démonstration من سالو الغسيل وكفنوا المراة، كلشي بدا كيبكي، وحتى انا شدتني واحد الخلعة كبيرة بزاف بزاف. كنقول شوف الانسان ملي كيموت ما كيدي معاه لا فلوس لا ذهب لا حتى شي حاجة، كيموت تيدي معاه غير الكفن والاعمال ديالو. شنو هما الافكار اللي جاوك هذيك الساعة؟ دابا تفكرت هي ان الحياة بحال غير un test، بحال examen كندوزوه، في الاخر ما دي معاك حتى شي حاجة منها. وداكشي علاش كندعي الله انني نبقى انسانه صالحه ونبقى في الطريق اللي مزيان، واخا في هاد الوقت بزاف د الحاجات ولاو خايبين، بزاف د الحاجات تبدلوا من شحال هادي ولاو صعيبين. علاش تنحاول انني نبقى في طريقي، خصوصا بما انني دايرة الحجاب. دابا لاحظت ان الانسان ملي كيشوفك لابسه الحجاب بحال جاية من عالم واحد اخر، ماشي من نفس العالم ديالو.